هو هسه احنا بدينا ننطلق. جماعة ال vlog، انا ابو ال vlog، انت تجاوبك. هاي يا الحمادي مالتنا هذا. السلام عليكم. لا انا اترك سجاد صور سجاد، ركز لي حسن. اكو واحد من كبر صار اثنين. ليش ما حد ضحك؟ وطبعا ما قدرت اصور هواي لان بدت الاغاني وبدا الدق والرقص وياها. تحية للعراق. هلا جماعتنا جوي. سيف تحية للجمهور. معكم متابعه. وهذا ما ادري جاب هنا، فجاة لقيته قاعد فوقايه. وهاي هنا عثرت بالغلط ولا حد يسالني شلون. ايه سبايدر مان. وما اشوف لك الا وصلنا للجزيرة، وبدا المدير يقسمنا لسراوات على مود يعطينا بطايق الدخول. فبالقوات وبنص الازدحام واخيرا طبينا ونصبنا الخيم وبدينا نلعب طوبة. وهنا طبعا حاول يعدي مني و okay ما انتبهت للطوبه، و okay ما علينا بالمهارات. وهسه تبدي الانزلاقيه الاسطورية فامو. وهنا صدفة لقيت اثنين ولد متابعيني وكانوا من احسن الناس. وهنا لزمت سرعة حتى نلعب سيارات. هجوم ولك بسم الله الرحمن الرحيم. انقرة ميسي، انقرة ميسي، ميسي ميسي، بابا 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 بابا، الله ابا ميسي، انقرة ميسي، انقرة ميسي، انقرة ميسي، ميسي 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 ميسي، انقرة ميسي، انقرة ميسي، انقرة ميسي، انقرة ميسي، ميسي، بابا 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 بابا، يا معود ارجع. لا شنو هاي؟ وأمانة المكان مو مزدحم وإنما كلش مزدحم، وأسوأ لعبة يمكن عليها 200 نفر. فأني أيست من الحياة وتبرعت بالكارت الإنسان غريب ما أعرفه. وأخيرا بعد عناء لقينا الباص مالتي. وهنا شعبتي طلبوا التوقيع مال المشهور مال الشعبة، انيالكم يا شعبتي بيه. وهنا صاروني أنا نايم. احكينا فد نكتة، شي شعر عمري، شي عمري. طبعا هذا السيد مالتنا الله يطول بعمره. هاي فيديو مو صورة. الحمد لله رجعنا بسلامات. يعني اذا انتم ادارة ما مرتبين، ما عندكم عمال نظافة يرتبون القاع، شو الجزيرة من رحنا لها كلها وسخ، علما هالنفق الزايد بيها شو لا مرتبه ولا شيء، الناس زحمة بشكل مو طبيعي. اذا المكان ما يتحمل هالعدد، المن قابليهم وقالين لهم تعالوا جيبوا سفره مدرسيه وهوش، المن 1000 مدرسه جاية بنفس اليوم. الموسيقى حرام واني ما اريد احطها حتى اخذ ذنوب، واني اساسا ما ابي حيل بالقوة متمدد وجاي منتج لكم هذا المقطع.